السلام عليكم ورحمة الله. إذا في هذا الفيديو هذا نتطرق لواحد التمرين ديال النشر والتعميم، دونك ديفلوبي بوي ريدوير. نبداو بالتعبير الأول دونك إيكال racine 5 fois racine 5 ou bien facteur de racine 5 moins 2. دونك pour développer باش نشرو واش كنديرو هذا في هذا وهذا اش غتعطيني. دونك racine 5 fois racine 5 moins racine 5 fois 2. Racine 5 fois 2. C'est bon. ساليت دابا النشر غندوز للتبسيط. racine 5 fois racine 5 سي racine 5 au carré. كتعرفوا ان واحد العدد فاش كنضربو في نفسه يعني كيعطيني هذاك العدد نيت أس 2 ناقص racine 5 fois 2. كنعرفوا ان الجداء تبادلي، دونك ممكن نقلب هاد الجداء هذا يولي جوج في racine 5. من بعد غنكتب دونك racine 5 au carré غتمشي لا racine مع أس 2 تبقى ليا 5 moins 2 racine 5. سي بون. دونك كنقول انني دابا نشرت ميمكنش نزيد نحسب. دونك التعبير 5 مع التعبير اللي فيه لا غاسين ميمكنش نحسب الطرح ديالهم. دونك اتونسيون يجي شي واحد مثلا يدير واحد الخطا يقول لك 5 موان 2 3 غاسين 5. سي فو، حيت ميمكنش نحسب هادي. قبل ما نحسب عملية الطرح كاينه واحد عملية الضرب هنايا اللي ما نقدرش نحسبها، دونك حتى هادي غتبلوكاها. مادام انني ما درتش الضرب حتى الطرح ما خصوش يدير. سي بون. دوزو للتعبير بي. B égale 2 facteurs de x plus 5 plus x facteur de 3x plus 4. Alors la même chose عندي هنايا جوج ديال الحدود. الحد الأول هو هذا والحد الثاني هو هذا. كل واحد فيهم غادي نشرو. غنبدا بالحد الأول دونك x ولا 2 fois x et 2 fois 5. 2 fois x plus 2 fois 5. ساليت الحد الأول دابا ندوز لو دوزيام تيرم. دونك plus x fois 3x plus x fois 4 égale 2x. دونك ساليت النشر غادي نبسط دابا. دونك 2x ممكن نكتب 2 fois x ممكن نكتبها 2x plus كنسبق الجداءات كاملين تنسالي الجداءات. 2 fois 5 c'est 10 plus x fois 3 fois x. Alors on va calculer x fois x c'est x au carré fois 3 ça veut dire 3x au carré. x في x في 3 x في x راه هو x أس 2 في 3 يعني 3x أس 2 زائد x في 4 هنا كيساوي 4x. ملي نوصل لهاد المرحلة هادي غنلاحظ أنه عندي 4 ديال لي تيرم ديال الحدود. الحد الأول الثاني الثالث الرابع. غنجمع الحدود اللي هما سومبلابل اللي هي متشابهة. دونك الحدود المتشابهة هي 2x et plus 4x. 2x plus 4x زائد 10 حد معلوم. ما كاينش شي حد آخر هنايا معلوم نحسبو. ألوغ غتبقى كيما هي 3x au carré. ما كاينش شي حد اخر هنا فيه x au carré دونك غيبقى اللي ممكن نجمعهم دابا هو 2x plus 4x. 2x plus 4x égale 6x. يعني الا عندي جوج ديال لي زيكس زدت عليهم 4 ديال لي زيكس غتعطيني 6x plus 10 plus 3x au carré. وغنحبس هنا ما يمكنش نزيد نبسط. ندوز للسي. دونك سي c'est égal 2 facteur de 2x plus 5 facteur de x moins 3. attention هنا عندي جوج ديال العمليات ديال الضرب، يعني غادي ننشر جوج ديال المرات. غنشر هذه اولا عاد نشرها على العدد الاخر. دونك غير بشويه علينا اش غنديرو 2 fois 2x et 2 fois 5. alors 2 fois 2x plus 2
فوا 5. دابا هذا اللي نشرت دابا هو هذا، كنديرو بين قوسين حيت هذا كامل مضروب في هذا، يعني غندير هذا مضروب في إكس ناقص 3. كنتمنى أنكم فهمتوا شنو درت دابا. هذا مضروب في هذا ياك، هذا نشرناه ها هو، خصنا نديروه بين قوسين، وهذا مازال ما نشرناش غنكتبوه. الوغ غنحسب هنا ما بداخل الأقواس، غنحاول نبسط 2 فوا 2 إكس سي 4 إكس بلس 2 فوا 5 10 فاكتور دو إكس موان 3. عاد غنجي دابا نشر هادي. باش نشر هادي اتونسيون كندير 4 فوا 4 إكس فوا إكس 4 إكس فوا موان 3. كنرد البال هنا الإشارة عندي موان، إلا لاحظتو هنا ما هضرتش بزاف على الإشارات حيت كلشي موجب، دونك دايما فاش كنضرب عدد موجب في عدد موجب كيعطيني زائد. مثلا هنا زائد في زائد راه زائد، زائد في زائد زائد، زائد في زائد زائد، زائد في زائد زائد. ولكن ملي كيكونوا الاشارات ناقص اتونسيون غنوريكم دابا كيفاش نتعامل معاهم. الوغ شنو قلنا 4 اكس فوا اكس، 4 اكس فوا اكس. دابا 4 اكس في ناقص 3 ماشي 3 وانما ناقص 3. الوغ باش نحدد الاشاره اولا ضربت دابا هذا في هذا، هذا موجب وهذا سالب. الوغ نحدد الاشاره اولا، زائد في ناقص ناقص، عاد كندير 4 اكس في 3. ساليس دابا من 4 اكس غندوز ل 10، دونك نشرط 4 اكس غنشرط دابا 10، غندير 10 في اكس و 10 في ناقص 3. كنرد البال الاشاره دائما، 10 في اكس زائد في زائد زائد 10 في اكس، من بعد 10 في ناقص 3 زائد في ناقص ناقص، حيت الاشاره ديال 10 شنو هي زائد، الاشاره ديال 3 هنا ناقص 3 هنا هي ناقص، زائد في ناقص ناقص، عاد كندير 10 في 3، 10 في 3. غنجي دابا نبسط هاد التعبير هذا، دونك كتعطيني 4 اكس فوا اكس اكس او كاري موان 4 اكس فوا 3، دونك 4 فوا 3 12 اكس، 4 في 3 12 في اكس 12 اكس، زائد 10 في اكس هي 10 اكس ناقص 30. سي بون، عندي 3 ديال الحدود، الحد الاول الثاني الثالث الرابع. غنجمع الحدود اللي هي متشابهه. شنو هما الحدود المتشابهه؟ غنبدا مثلا ب 4 اكس اس 2. واش كاين شي حد اخر فيه اس 2 هنا؟ ما كاينش. مثلا هاد ناقص 30 هو حد معلوم، واش كاين شي حد معلوم اخر هنايا عدد معلوم؟ نو، هذا حد مجهول وهذا حد مجهول متشابهان فيهم اكس اكس، يعني ممكن نحسبهم. غنرجع لهنا وغنكتب العمليه كيفاش ممكن نحسب ناقص 12 اكس. العمليه اللي عندي دابا ماشي 12 اكس زائد 10 اكس، هو الخطا اللي كيطيحوا فيه التلاميذ، ماشي 12 اكس زائد 10 اكس، راه ناقص 12 اكس زائد 10 اكس، حيت هاد لو سين هذا ديال 12. الوغ ناقص 12 اكس زائد 10 اكس. تو سامبلومون باش تسهل على راسك الحساب، اش غدير؟ هاد الحرف اكس خليه كيما هو وحسب غير ناقص 12 زائد 10. الا جينا نحسبو ناقص 12 زائد 10، هذه عملية على الاعداد العشرية النسبية، عدد سالب زائد عدد موجب، دونك مجموع عددين مختلفين الاشاره، كناخذوا الاشاره ديال اللي عنده اكبر مسافه، دونك كناخذوا لو موان وكنديروا اش الفرق ديال المسافتين، دونك 12 ناقص 10 جوج، الوغ موان 2. كنرجع دابا لهنا هي موان 2 اكس، دونك غنكتبها موان 2 اكس موان 30. ما يمكنش نكمل الحساب دابا، عندي 3 ديال الحدود حتى واحد فيهم ما كيشبه الاخر، دونك ما يمكنش نجمعهم. سي بون، وصلنا لاخر التمرين. نتمنى انكم تفهموا مزيان هذا التمرين هذا، وحتى الا عندكم دي كيسيون ولا دي زيكزيرسيس على لو ديفلوبمون طرحوهم في التعاليق.